الحقيقه يا جماعه انا ما طبختش النهارده. يعني عندي اكل بايت من امبارح، عندي بسله باللحمه وعندي شوربه، بس عامله الرز بالشعريه وحمر شويه سمبوسه. والحلو النهارده هيكون قطايف كنت عاملاها في الفريزر هنطلعها، وكمان هنعمل مع بعض عصير فراوله. يلا بينا نشوف المنيو بتاع النهارده. بما اني مش هطبخ النهارده فبس هطبخ الرز بالشعريه، فعملت شويه رز صغيرين لان كان عندي رز في التلاجة فهزود يعني عليه. فعملت تقريبا كوبايه رز على نص كوبايه شعريه. وشوحت طبعا الشعريه الاول زي ما بنعمل عادي يعني، وبعد كده لما اخدت لون رحت منزله الرز، وبعدين بقى حطيت الميه. انا بحط الميه قد كميه الرز والشعريه مع بعض، يعني كوبايه ونص. حطيت كوبايه ونص ميه، وبعد كده احط الملح واقلب واغطيه بقى لغايه لما الرز يعني يتشرب ميته ويدخل بقى في السوا. هوطي عليه عشان يستوي على مهله. والحله دي وصفه هقول لكم عليها في القناه الكبيره. هغطي بقى على الرز واسيبه على نار عاليه لغايه لما يتشرب الميه. بصوا يا جماعه ده الرز اهو بعد ما وطيت عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا اهو الرز، في شويه رز بايت هسخنه برده جنب الاكل عشان الرز ده قليل، والبسله هسخنها. وتعالوا بقى نعمل عصير الفراوله. فرح عايزه تشرب عصير فراوله النهارده، فطلعنا من الفريزر الفراوله كانت لسه يعني متلجه شويه. انا طلعتها تقريبا، فرح طلعتها قبل ما احطها في الخلاط تقريبا كده بربع ساعه، وبعدين زودت بقى عليها ميه زي ما انتم شايفين. واحنا بنعمل العصير بتاعتنا عاده يعني من غير سكر، واحيانا بحط سكر لو في صيام يعني، بس انا ما حطيتش النهارده. وبعدين انا حسيت ان هو تقيل، فهبتدي ان انا اروح املي ميه وهرجع تاني عشان ازود الخلاط يعني بشويه الميه دول. وعندي ايه تاني؟ عندي شوربه. فالنهارده هنشرب شوربه، وشوربه عاديه من غير حاجه، فيها بس لحمه وبصل وخلاص، ومع البسله اللي باللحمه. تعالوا بقى نصب كوبايتين بس عشان اللي مش عايز يشرب عصير ما يشربش. هنحط كوبايه فاضيه، انا بس عملت كوبايتين عشان التصوير، والباقي احطه في العلبه، قصدي في الازازه. وبعدين هسيبها بقى كده على جنب لغايه لما وقت الفطار يجي نحضر بقى كل حاجه مع بعض. هحمر السمبوسه. انا اتفقت مع فرح هي اللي تحمرها لان انا تعبانه شويه، ف هي اتاخرت عليا فانا قلت احمرها. السمبوسه دي انا عاملاها طبعا من قبل رمضان معاكم، ودي السمبوسه اللي هي بالجبنه المثلثات. لو ما شفتوش وصفه السمبوسه هسيب لكم اللينك بتاعها في صندوق الوصف او في اول تعليق مثبت، او ممكن تشوفوه في القناه الكبيره اكتبوا بس سمبوسه رشا شمو يطلع لكم. انا عامله كذا فيديو للسمبوسه. علشان تحمري السمبوسه اللي بالجبنه يعني ضروري تكون السمبوسه متلجه عشان الجبنه ما تسيحش، وتكون النار عاليه عشان تاخد لون بسرعه وما تلحقش الجبنه تسيح وتطلع من السمبوسه. ففرحه بقى هتكمل بعد كده وهي اللي هتشوف السمبوسه وتقلب. فرحه دلوقتي جت عشان تساعدني، عشان هي قالت لي ان هي اللي هتحمر السمبوسه، بس بصراحه فضلت واقفه معاها. وولعت على البسله عشان تسخن، وان شاء الله هنزل لكم باذن الله، ربنا بس يعيني كده وانزل لكم كل يوم هنفطر ايه يعني، او مقتطفات بسيطه كده، مثلا هنفطر ايه نتسحر ايه في القناه دي، لاني انا عملت القناه دي وانا حاسه ان انا مقصره في حقكم وحقها، وحاسه ان الناس بتحب تشوف القناه دي، ف هننزل فيها ان شاء الله. بصوا بقى اخدت لون كده، وفرح بقى هتطلعها، وعماله اقول لها طلعي واحده وريها لنا. فهي بقى هتطلعها وتحطها على مناديل المطبخ. والحلو النهارده زي ما قلت لكم هنعمل قطايف بالكريمه. انا كنت عاملاها وحطاها في الفريزر، والعجينه طبعا انا اللي عاملاها. ولو ما شفتوش عجينه القطايف شوفوها، لان عجينه القطايف في البيت طعمها حلو قوي بجد. وخاصه كمان لو هتعملوها نيه يعني، حتى اليومين دول، مش اليومين دول، من زمان بتتعمل كده نيه، عامله زي ودن القطه، وبتتحشى بقى نوتيلا قشطه اي حاجه مثلا بكريمه اللوتس، كريمه البندق، كريمه الفستق، زي ما الناس بتحب يعني. فتعالوا بقى نشيل السمبوسه كلها كده على المنديل. بصوا يا جماعه دي السمبوسه اللي فرح حمرتها، انا حمرتها الاول وهي اللي شالتها يعني. دي بالجبنه المثلثات. فرح متفقه معايا ان هي اللي هتحمر القطايف وشويه صغيرين، وبعدين ما جاتش لغايه دلوقتي، فانا تقريبا هضطر احمرها. فانا حاطه الزيت دلوقتي على النار وهحمرها. دي قطايف يا نيلي والله.
بصوا نيلي قطايف يا حبيبتي، قطايف والله قطايف. طب يا جماعه هنحمر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط عليها شويه عسل صغيرين من الحنفيه بقى. مش لازم. هنحط عليها شويه عسل صغيرين من الحنفيه زي ما بقول كده. يا جماعه دي السمبوسه. بسم الله الرحمن الرحيم. لا هو موجود في البتاع، لو انت قصدك على اللي انا قصدي عليه موجود في دي الحنفيه يا جماعه اللي بقول لكم عليها. انا حاطه الشربات الحلويات التقيل في الديسبنسر ده اللي بحنفيه، بس الحنفيه مع الشربات التقيل مش بتنزل عسل قوي يعني او شربات قوي. انا بقى هشيل القطايف، وبعد كده فرح هتحط عليها سيرب، لان هي بتقولي ان هي عايزه تحط حاجات بسيطه، مش عايزه تغرق القطايف بالشربات كتير، يعني عايزه بس تحط عليه كده حاجات بسيطه. فانا طلعت القطايف بالشكل ده كده، وهديه بقى الفرح عشان ايه هي اللي تحط عليه السيرب اللي هي عايزه تحطه. بصوا قد ايه بتحط، يعني حاجات بسيطه، هي بتحب كده. فهي بتحب الحلويات المصريه اللي هي بتاعت رمضان دي، بتحب السيرب بتاعها خفيف شويه، ما بتحبوش كتير. تعالوا بقى نغرف الرز بتاعنا. قالت لي انا عايزه تعملي لنا كده الرز زي ما بتعملي فيه كده حفره في النص عشان تحطي فيه الخضار يعني. الوقت أزف مني بصراحة، والأذان أذن، ففرح راحت جايبالي سمبوسة عشان أكلها وأنا بغرف. قلت لها أنا هاجي، قالت لي لا كلي. قلت لها أفطر على سمبوسة؟ أنا بحب أفطر على تمر على مية. فإيه بقى رحت هي هتجيب لي سمبوسة حتى انتوا هتشوفوها دلوقتي. فأنا بقى رحت جايبة البسلة كده وقعدت أحط، وبعدين أنا غرفت بقى باقي الأكل، وبصراحة عشان الوقت جرى مني فده بس الطبق اللي أنا هغرفه معاكم، وبعدين هروح بقى أكل. ففرح جابت لي سمبوسة أهو، فأنا هدوقها وبس. ده الطبق، هظبط بس شكله كده ونطلعه. وبكده اكون خلصت معاكم الفطار بتاعي النهارده. اكتبوا لي بقى رايكم وتعليقاتكم الحلوه اللي بستناها كل يوم تحت كل فيديو. وعايزه اقول لكم ما تنسوش بقى تتابعوا القناه الجديده اللي هي بتاعه موسوعه الحلويات، بتنزل فيها الحلويات الحلوه اللي انتوا شايفينها دي، زائد برضو القناه الكبيره اللي هي رشا الشيمي، فالاتنين بينزلوا فيهم وصفات. ما تنسوش بقى تتابعوني على القناتين. ويا رب يكون الفيديوهات بتكون عجبتكم، واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد، وسلام عليكم.